lexique autour du voyage et de la découverte. حول يعني المفردات التي تعم حول السفر والاكتشاف. نتعلموا اليوم واحد المعجم اللي غادي ينفعنا في هاد التيمة هادي ديال السفر. نشوفوا نقراو النص ونشرحوا. J'observe et je découvre. Voyager, c'est se déplacer. انك تسافر هي انك تبدل البلاصه، se déplacer، تنقل. Aller à la découverte d'autres lieux، انك تمشي لاكتشاف اماكن اخرى. Pays، بلدان، ou continent او قارات. C'est partir à l'aventure، هو انك تمشي في مغامره. En train، بالقطار. En voiture، بالسياره. En caravane، بالقافله. En avion، بالطائرة. En bateau، بالمركب أو السفينة، etc. إلى آخره. Quand la destination est choisie، من كتكون عندما تكون الوجهة مختارة ولا محددة، يعني كتكون اخترتي البلاصة فين غادي تمشي. il faut، شنو خاصك من غير أنك تختار البلاصة؟ يجب عليك organiser le séjour، يعني تنظم الإقامة، يعني تفكر في الإقامة فين غتسكن، فين غتجلس. préparer le passeport، توجد لو باسبور. فوقاش كنوجدوا لو باسبور؟ الا كنا نخرجوا خارج البلد. مثلا دابا حنا في المغرب بغينا نمشيو للجزائر ولا تونس ولا مصر ولا هذيك ولا اسبانيا ولا فرنسا، كنحتاجوا باسبور، جواز السفر اللي كيسمح لك انك تخرج خارج البلد الاصلي ديالك. demander le visa si nécessaire، انك تطلب التاشيره، لو فيزا الا كان ضروري. يعني شنو الا كان ضروري؟ يعني كاينه بلدان انت كمغربي بغيتي تسافر مثلا لبعض البلدان ما كتحتاجش الفيزا، وبعض البلدان كتحتاج الفيزا. مثلا بغيت تمشي اسبانيا، فرنسا، غادي تحتاج الفيزا. مثلا بغيت تمشي لتركيا ما غاديش تحتاج الفيزا. بغيت تمشي لتونس ما تحتاجش الفيزا. اذا التاشيره كتحددها الدوله باش كتسولك مثلا شنو علاش باغي تمشي، واش عندك شي غرض تما ولا هذه. يعني التاشيره كتكون اصعب من لو باسبور. لو باسبور اي واحد ممكن ياخذه، ولكن الفيزا كتكون اصعب. سي نيسيسير، يعني شنو كتعني الى نيسيسير؟ يعني الا كان ضروري داك البلد اللي غتمشي له كيطلب الفيزا على المغاربه مثلا. اشوتي، شنو خاصك تشري ايضا؟ نشوفوا لتحت نهبطوا شويه. il faut acheter les billets d'avion. علاش غنشريو اوراق ديال الطائره، الورق باش غتسافر. لي بيي دافيون او تيكي ولا تذاكر. شنو الفرق بين لي بيي والتذاكر؟ لي بيي كيكون داير بحال الفلوس، كيكونوا ورق كبار طوال. لي تيكي كيكونوا غير صغيورين بحال الورق ديال التران، ديال الكار، كيكونوا غير صغيورين كيتقطعوا من واحد الكارني. هادو لي بيي دافيون كيكونوا كبار. و تيكي دو تران ولا ديال الورق ديال التذاكر ديال القطار. ريزيرفي، وانك تحجز سولون سي شوا، على حساب هاد الاختيارات تحجز. اي موين دون ان اوتيل، سي شوا اي موين بحال على حساب هاد الوسائل ديال النقل، موين دو ترونسبور. الاختيار شنو اخترتي يعني على حساب. و تريزيرفي دون ان اوتيل، تريزيرفي في واحد الفندق او اون اوبرج ولا نزل ولا اون بونسيون. دابا هنا غادي تقول شنو الفرق ما بين فندق، اون اوبرج و اون بونسيون. الفندق كيكون عنده بيوت، انت كتكري مثلا بيت الليله ولا جوج ليلات ولا سيمانه ولا على حساب. اون اوبرج كيكون سكن مشترك. اون اوبرج ولا اون بونسيون كيكون سكن مشترك، يعني مثلا عندك فيه غير ناموسيه وكتدخل مثلا بيت واحد كيكونوا فيه ثلاثه او اربعه. هاد اون اوبرج و اون بونسيون كيكونوا ارخص من لوطيل، لانك عندك فيهم غير سرير ولا عندك فيهم جوج اسره ولا هذيك. هاد لوطيل كيكون فيه بيت كامل ولا جناح، ربما تكون لاباس عليك وكتاخذ جناح كامل. اون بونسيون دو جون ولا مركز ديال الشباب. كيكون بعض البلايص كيكون مثلا اما كيسكنوا في واحد المركز ديال الشباب ولا دار الضيافه ولا هذه. بالنسبه للجمعيات وبالنسبه لمجموعه من الامور كيكون عندها تخفيضات. il faut aussi، خاصك ايضا قبل ما تسافر بريفوار ان بودجي، يعني تحدد ولا تخيل واحد الميزانيه، ان بودجي بور لا نوريتور، واحد الميزانيه للاكل. ماشي تفكر غير في الترونسبور وتفكر في السكن وتنسى الماكله. لانك تسافر خاصك تفكر دير حساب الماكله، شحال غتاكل، شحال الاثمنه ديال الماكله تما في ديك البلاد اللي غتمشي ليها. لو ترونسبور، لانك غتمشي تسالى مثلا هذيك، خاصك تفكر في
التنقل، واش غتمشي في الطاكسيات واش في الطوبيس، شحال الثمن ديال الطاكسيات في ديك البلاصه سور بلاص، لو ترونسبور سور بلاص، يعني ما كيهضروكش على وسائل النقل اللي غتنقل بها لذاك المكان، كيهضروك على تما في ذاك المكان باش غتسارى. فكر شحال كيدير الطاكسي مثلا، شحال كيدير الطوبيس، شحال كيدير، فهمت؟ لي زاشا شنو غتشري مثلا، كتجيب معاك مثلا كيسولك شي واحد راه مشيتي لديك البلاد جيب لي معاك هادي وجيب لي معاك هادي، يعني شنو غتشري، الكادويات كذا كذا اكسيتيرا الى اخره. كملوا. que la destination soit proche ou lointaine، على حسب الوجهة ديالك كانت قريبة proche ou lointaine ولا بعيدة، elle offrira، غادا تعطي على حسب الوجهة، إذا كانت قريبة أو بعيدة راه غادا تعطيك، غادا تمنحك ولا تمنح للمسافر. elle offrira au voyageur، ستمنح للمسافر de multiples découvertes، اكتشافات متعددة. les paysages، يعني شنو هي الاكتشافات، يعني المناظر، les paysages مثلا مير بحر، مونطاني جبل، ديزير صحراء، نقاط ديال الحذف، بزاف ديال الحوايج ممكن تشوفوا هادو من غير المناظر، مثلا بحر، مونطاني، ديزير، فوغي، غابات كذا كذا. لي مونيمون هيستوريك، يعني المآثر العمرانية التاريخية ولا المآثر التاريخية، يعني مثلا كصومعة حسان مثلا، مغارة هرقل، هذه مآثر تاريخية. لا لونغ اي لا كولتور دو بيي، مثلا مشيتي لبلاد أخرى كتعلم اللغة ديالهم، واخا غير كلمات، الثقافة ديالهم، الثقافة ديال ديك البلاد بطبيعة الحال، يعني شنو كياكلوا، شنو كيلبسوا، شنو العادات ديالهم والتقاليد ديالهم. لي سبيسياليتي سولينير، لي سبيسياليتي سولينير باردون، لي سبيسياليتي كولينير، كولينير هي التخصصات ديال الطبخ، مثلا هاد بحال حنا في المغرب كتلقى الطاجين المغربي، الكسكسو المغربي كذا، يعني تخصصات ديال الطبخ ديال الطهي اكسيتيرا الى اخره. فواياجي، انك تسافر، سي اوبليي، هو انك تنسى لا روتين. لا روتين هو داك الحاجه اللي كديرها يوميا كتعاود، كتفيق مع التمنيات تفطر دير هذه، يعني هاد لا روتين هذه كتهرسها من كتسافر. اي ابريسيي، وانك تعجب بالتغيير، لو شونجمون، تعجب بالتغيير. هاد منين واخدين هاد الارتيكل هذا من بلوغ تروتي دو موند، هاد البلوغ هذا لو سيت هذا هو العنوان ديالو بوين كوم، واحد لو بلوغ، واحد لو سيت في الانترنت، هذا هو العنوان ديالو. نعاودو نقراو لو تكست من الاول. Voyager, c'est se déplacer, aller à la découverte d'autres lieux, pays ou continents. C'est partir à l'aventure en train, en voiture, en caravane, en avion, en bateau, etc. Quand la destination est choisie, il faut organiser le séjour, préparer le passeport, demander le visa si nécessaire, acheter les billets d'avion ou tickets de train et réserver selon ses choix et moyens dans un hôtel, une auberge, une pension de jeunes, etc. Il faut aussi prévoir un budget pour la nourriture, le transport sur place, les achats, etc. Que la destination soit proche ou lointaine, il offrira aux voyageurs de multiples découvertes. Les paysages comme mer, montagne, désert, les monuments historiques, la langue et la culture du pays, les spécialités culinaires, etc. Voyager, c'est oublier la routine et apprécier le changement. Je manipule et je réfléchis. souligne les verbes du premier paragraphe. سطرنا على أفعال ديال الفقرة الأولى. نشوف الفقرة الأولى. الفقرة الأولى هي هذه. من فواياجي حتى اكسيتيرا. غنسطرو دابا على الأفعال ديالها. ركزوا مزيان، هنا راه واحد الحاجة مهمة، ما قالكش واش لي كونجوغي ولا اللي ماشي كونجوغي، يعني جميع الأفعال اللي كيجيو قدام واخا يكون ان انفينيتيف سطر عليه. إذا نبداو بفواياجي. نسطرو على فواياجي. Se déplacer, c'est un verbe pronominal. Aller, partir, ça suffit. هادو هما اللي كاينين. Voyager, se déplacer, aller, partir. شوفوا السؤال اللي موراه. السؤال اللي موراه اش كيقول؟ Quels sont، شنو هما les moyens de transport، وسائل النقل cités dans le texte، اللي مذكورة في النص. مذكور التران،
شنو متكون موراه؟ فواتور، متكون أيضا كارافان، أفيون، باطو. باطو. واحد الملاحظة، هاد كارافان شنو كنقصدو بها؟ كارافان ماشي كنقصدو بهاديك القافلة، تقدر هادي شحال كانوا كيسافروا بالقافلة بالجمال، وهادي باش كانوا كيمشيو للحاج وهادي كيسافروا قافلة الجمال، جمل مور جمل كتسمى كارافان. أو دابا كتسمى الكارافان هي داك الكاميون، ديك الكاميونات الصغيرة اللي كيكون فيها كلشي، مثلا فيها تنعس فيها وتجلس فيها وهادي، يعني كتسافر، هاديك هي كتسمى كارافان. السؤال الثالث اش كيقول كي سون لي زوندروا، شنو هما الاماكن او اون بو دورمير اللي نقدروا نعسوا فيهم من نكونوا مسافرين، سيتي دون لو تيكست، ذكرهم لي اللي كاينه في النص، اللي قالهم النص، قالك اوتيل فندق، اوبرج نزل، بونسيون دو جون اقامه ديال الشباب، بونسيون دو جون، هادو اللي مذكورين في النص. À quel thème إن تيمة ولا إن موضوع te font penser اللي كيخليك تفكر فيه les réponses que tu y as trouvé، هاد الأجوبة إن مرتبطة بإن تيمة، إن موضوع. لو thème اللي كيهضروا عليه هو لو thème، لو thème du voyage، تيمة ولا موضوع السفر، le thème du voyage et de la découverte، بغيتي تزيدها الاكتشاف. Deux je retiens. Les mots ou groupe de mots، الكلمات أو مجموعة ديال الكلمات qui te font penser، اللي كيخليوك تفكر à un même thème، واحد التيمة معينة ولا واحد الموضوع معين، forme un champ lexical. مثلا نقول لك مثلا دجاجة، أرنب، حمار، حصان، نقول لك مثلا كبش. هذا شنو هو لو تيم؟ هذا هما الحيوانات الأليفة اللي كيربي الإنسان. نقول لك أسد، نقول لك نمر، نقول لك لبوءة، هادو حيوانات مفترسة. إذا الكلمات اللي كيخليوك تفكر في واحد الموضوع معين كيتسموا ان شون ليكسيكال، بحال تقول حقل دلالي ولا ليكسيكال، يعني حقل ديال داك المعجم الشون ليكسيكال، يعني معجم موضوعاتي، معجم اللي عنده علاقه بداك الموضوع، واحد الموضوع معين. ils peuvent être، ممكن يكونوا دي فيرب، ممكن يكونوا افعال، دي نون. مثلا نقول voyager ولا voyager راه ان فيرب، غنقول l'avion c'est un nom، ou des adjectifs، فهمت؟ ولا نعوت، ممكن يكون نعت، مثلا بريسي انا مزروب، مثلا جوايو فرحان اني غنسافر مثلا. اذا هذا هو لو شون ليكسيكال، ممكن يتكون من افعال، اسماء او نعوت. Pour le champ lexical du mot voyage، بالنسبه للحقل الدلالي ولا تقول المعجم الموضوعاتي ديال كلمه سفر، on retiendra، يعني كنلاحظوا ولا كنشدوا كتبقى لنا في الذاكره voyage كيتكون من سفر، découverte اكتشاف، souvenir ذكريات، bagage امتعه، monument historique مآثر تاريخيه، paysage مناظر، باسبور جواز سفر، فيزا تأشيرة، بيي دو تران باطو او افيون هي ورقة ديال التيكي، التذاكر ديال التران ولا ديال الباطو ولا ديال الطيارة، ارجون حتى هي داخلة في هذيك لأنك تحتاجها في السفر، فواياجور مسافر، اجونس دو فواياج يعني وكالة السفر، دوك اللي كينظموا السفر، فيزيتور زائر، توريست سائح إلى آخره. كملوا. قلنا توريست هي سائح، ديستيناسيون مثلا وجهة، بيي بلد دولة، فيلاج هي قرية، هي ما بين المدينة وما بين القرية، يعني كتكون كبيرة على القرية وصغيرة على المدينة. فيل هي مدينة،
intérieure ou côtière. اش كتعني فيل انتيريور و كوتيير؟ فيل انتيريور هي المدن الداخليه اللي ما فيهاش البحر، بحال مثلا مراكش، بحال خريبكا، مثلا المدن اللي ما فيهاش البحر، سيدي قاسم. و كوتيير، كوتيير يعني ساحليه، يعني هاد الناس اللي كيمشيو للكوتيير كيمشيو للبحر، هادو كيمشيو اما للغابه اما كيمشيو لشي حوايج اللي كاينه في ديك المدينه مهمين. اذا قلنا ساحليه هي كوتيير، انتيريور هي داخليه. إل جزيره، مير بحر، بلاج شاطئ، مونتاني جبل، ريفيير بحيره، ديزير الصحراء، اكسيتيرا. هنا تيب دو فواياج، نوع السفر. نوع السفر واش فواياج اورغانيزي، واش سفر منظم، دوك اللي كيصاوبهم ديك لي زاجونس دو فواياج، كتكون مجموعه وكتحدد واحد الموعد وكتسافر، وكيكون معاهم مثلا ان جيد ولا هذا اللي كيشرح لهم هاد البلاصه هادي شنو سميتها فين كذا فين كذا. فواياج اورغانيزي. كروازيير، شنو هي كروازيير؟ هو سفر بحري. فواياج اون فامي، السفر مع العائله. اون جروب، مع مجموعه يعني مع صحابك ولا مع هذه. انديفيديوال، فردي، يعني بوحدك كتساكك وتزيد. لينغويستيك، لغوي، يعني كتمشي تتعلم شي لغه في شي بلاد. دافير، يعني ديال العمل، سفر ديال العمل، كتمشي عندك شي تجاره مع في شي دوله، مثلا كتمشي تستورد شي حاجه من الصين ولا كتجيب شي حاجه من شي بلاد، كتكون رخيصه في ديك البلاد وكتجيبها لبلادك هنا وكتربح فيها. كولتورال، ثقافي، يعني كتمشي تتعرف على الثقافات ديال دول اخرى. ترونسبور اوتيليزي، يعني وسائل النقل، لي موان دو ترونسبور اللي مستعمله في السفر، مثلا بيسيكليت، هذيك الدراجه الهوائيه، بشكليت، فواتور سياره، تران قطار، افيون طائره، باطو مركب، اوتوكار هو الكار، كومبين كار هو اللي هضرنا عليه قبيله، قلنا لا كارافان كيكون فيها كلشي، كتخيل كتنعس فيها وتاكل فيها ودير فيها كلشي، وكتنقل مثلا كتقنط من هذه المدينه كتسوقها وتمشي لمدينه اخرى ثاني كتحطها، يعني ما كتحتاجش تمشي لاوتيل ولا هذه كلشي فيها. endroit où on peut dormir، المكان اللي ممكن نعسو فيه. فهاد يعني كامل هذا كنتعلمو معجم اللي عنده علاقه بالسفر والاكتشاف. اوتيل فندق، ابارتمون هي شقه، اوبرج نزل، كلوب نادي، شالي، شالي هما دوك كيكونوا غالبا بالخشب، كيكونوا حدا البحر، كتكون واحد الاقامه حدا البحر، كتكون غالبا مصاوبه بالخشب. دي فيرب الافعال اللي كنستعملوا اللي عندهم علاقه بهذا التام، لي فيرب اللي عندهم علاقه. فواياجي انك تسافر، ديكوفريغ تكتشف، اكسبلوري يعني يعني تكتشف ولا تبحث ولا تقلب، ترافيرسي تعبر دوز من شي حاجه، ريزيرفي يعني تحجز، ريزيرفي مثلا شي كتعيط للوطيل وكتقول له ريزيرفي لي واحد البيت، ولا مثلا هذيك نهار اثنين او غنجلس من اثنين حتى لاربعه ديال لا ريزيرفاسيون، يعني كتحجز باش ما تمشي ماشي تلقى عامل، تكون ديجا انت مريزيرفي مخلص ولا هذه ديك كارت كيشي ولا بايي يعني تتخلص. امباركي يعني تصعد ولا امباركي مثلا تحط ديك الحاجه ديالك، مثلا الطوموبيل ولا هذه تامباركيها في شي باركينغ ولا هذه ولا ديك الكارافان ديالك. شوازيغ تختار، اشوتي تشري، بروندر دي فوتو تاخذ صور تصور. ولي زادجيكتيف اللي كنستعملوا في هذا التيم ديال الفواياج والديكوفرت هو لونغ مثلا، طويل لونغ، كور قصير، بو زوين، بيل زوينه، جولي زوين، جولي زوينه، مانيفيك رائع اكسيتيرا. هادو هما لي زادجيكتيف اللي تقدر تستعمل، وكاين نوعات اخرى على حساب انت شنو باغي دير. ندوزو للاسئله اللي كاينه في الصفحه الاخرى، الصفحه 99 كنشوفو جو مونطرين اتدرب. كيك relie chaque type de voyage à ce qui lui correspond، كل نوع ديال السفر عاد تربطو مع داكشي اللي كيناسبو. مثلا فواياج دافير سفر ديال العمل، فواياج كولتوريل سفر ثقافي، فواياج توريستيك سفر سياحي، فواياج لينغويستيك سفر لغوي. غنشوفو كل حاجه وشنو كتناسبها. مثلا ديكوفرير لا كولتور دو بيي فيزيتي، انك تكتشف ثقافه البلد اللي كتزورو. اذا شنو كيناسبها هنايا هو السفر كولتوريل ثقافي. هنا بارتيسيبي ا ان كونغري، انك تشارك في مؤتمر، اون كونفيرونس ولا ندوه اكسيتيرا. هذا سي ان فواياج دافير سفر عمل، غادي خدام ماشي هنا اميليوري انك تحسن اون لونغ اترونجير، تحسن من
من راسيتك اللغوي في شي لغه اجنبيه مثلا الفرنسيه ولا الانجلي ولا الاسبانيوني، انك كتمشي شي بلاد باش تهضر معاهم تولي بسيف عليك تهضر، تمشي لفرنسا تولي بسيف عليك تهضر مع الناس الفرنساويه كتحسن لك اللغه. اذا هذا كيتسمى ان فواياج لينغويستيك، سفر لغوي. هنا فير دو توريزم دير السياحه هو سفر سياحي، فواياج توريستيك. واضحه. ندوزو للتمرين 6. تمرين 6 ندوزو ليه نشوفو. قالك غولي، ربط شاك مونيمون، كل يعني معلمة ولا مآثر عمرانية او بيي إلى البلد où il se trouve، البلد اللي كتوجد فيه. عندنا لا تور ايفل، عندنا برج ايفل، لا موسكي حسن دو مسجد الحسن الثاني، لي بيراميد الأهرامات، تاج محل، وعندنا تمثال الحرية لا ستاتي دو لا ليبرتي. غنشوفو البلاد: المغرب، مصر، فرنسا، أمريكان والهند. إذا المغرب شنو فيها؟ فيها لا موسكي حسن دو. مصر شنو فيها؟ فيها لي بيراميد الأهرام. فرنسا شنو فيها؟ لا تور ايفل، فيها برج ايفل. أمريكان شنو فيها؟ الولايات المتحدة الأمريكية فيها تمثال الحرية. تاج محل كاينة في الهند بطبيعة الحال. ندوزو للسؤال 7. السؤال 7 شنو كيقول؟ باغ لانترو، يعني شطب على الدخيل دون شاك ليست، في كل لائحة غتشطب على واحد الكلمة اللي ما مناسباش للكلمات الأخرين. هنا نفسروهم عاد نشوفو فين هي الكلمة الداخلة. فواياجي سافر، ديكوفغيغ اكتشف، اكسبلوري تاني بحث، فابريكي صنع، ترافيرسي عبر، ريزيرفي يعني حجز، بارتير ذهب. اذا شنو الكلمه اللي ما صالحاش هنايا اللي ما مناسباش؟ كما هي فابريكي، شنو غتصنع انت دابا؟ راك كتسافر كتسارع ما عندك ما تصنع. شنو الكلمه اللي تحت اللي ما صالحاش؟ نفسروهم بعدا: اوتيل فندق، بيي هما دوك الوراق ديال السفر، ابارتمون يعني تذاكر السفر، ابارتمون هو شقه اللي كيكريوها للسكنه، اوبرج نزل ديك البلاصه اللي بحال الفندق حتى هي، كلوب نادي حتى هو اللي كتكون فيه اقامه، شالي هما دوك البيتات اللي قلنا بالخشب كيكونوا حتى البحر، بونسيون هي اقامه ثاني، بونسيون دو جون اقامه ديال الشباب. اذا شنو هي الكلمه اللي ما صالحاش هنا؟ هي بيي. هادو كاملين اقامات، هذه تذاكر، ما عندنا ما نديرو بالتذاكر وسط هاد الاقامات. هادو كامل السكنات، هذه تذاكر، ما عندنا ما صالحاش وسط هادو. ندوزو للسؤال 8. نشوفو واش كيقول السؤال 8. قال كومبليت، اتمم لي فراز افيك لو ليكسيك دو فواياج، كمل الجمل بهذا المعجم اللي تعلمتي ديال السفر. وهذا المعجم هو هذا اللي عاطيناه لك، ما تزيدش من راسك. سود ماروكان نفسروه بعدا الجنوب المغربي. اجونس دو فواياج وكالة السفر، ديك اللي كتنظم السفر. كروازيير هي رحلة بحرية بالباطو. فواياج سفر. لينغويستيك لغوي يعني باش تعلم لغة. فيزيتي يعني تزور. فوتو هي الصور. اذا عرفنا هذه كل حاجه اش كتعني. دابا نشوفوا الجمل ونشوفوا شنو يناسبهم من هاد الكلمات هادو، نعمروا هذا الفراغ هذا. جي افيكتيو ان، انا درت نفذت واحد. شنو ان؟ شنو كنقولوا؟ ان سود ماروكان ولا ان اجونس دو فواياج؟ لا، نقولوا ان فواياج، انا درت واحد السفر. ان فواياج en groupe dans le، فين درتي هاد السفر؟ dans le sud marocain يعني الجنوب المغربي درت فيه هاد السفر هذا. جي شنو نقول؟ جي شنو؟ فين هو لو فيرب اللي كيكون اللي كاين هنايا؟ جي فيزيتي، انا زرتو. ما يمكنش تكون شي كلمه اخرى من غير فيزيتي، لان هنا باسي كومبوزي لوكسيليار كيطلب لو فيرب، لو فيرب هنا هو فيزيتي. جي فيزيتي لا فيل دو داخله، مدينه الداخله، اي بري بلوزيور، وخدايت بزاف ديالاش. بزاف ديالاش شنو اللي جمع هنايا؟ بزاف ديال التصاور. بري بلوزيور فوتو، ودرت بزاف ديال التصاور. شنو هاد السي؟ شنو كيقولك؟ ال ابوستروف يعني كاينه شي حاجه، شي فوايال، شي كلمه كتبدا بفوايال بحرف عله. اذا هنا اللي كتبدا بحرف عله شنو هي؟ هي اجونس، لاجونس دو فواياج ا اورغانيزي يعني وكاله السفر. يعني هادو تقنيات باش تعرف شنو غادي
واخا ما تكونش عارف المعنى كاع كتستعمل هاد التقنية. لاجونس دو فواياج يعني وكالة السفر اورغانيزي نظمت نوتخ فواياج سفرنا، نظمت سفرنا. الجملة دي اش كتقول؟ سي جون ماريي، هاد الشباب المزوجين اون في اون داروا واحد اون ايزون، هادي نعرفوها منين؟ نعرفوها من هاد الجملة دي اللي موراها. ايزون امباركي ابور دان مانيفيك باطو، راهم ركبوا في واحد المركب رائع. اذا شنو داروا؟ هاد ايزون في اون كروازيير يعني رحلة بحرية، شرحناها قبيله. هذه فهمناها من خلال هاد الجملة اللي تابعها. هنا الجملة الأخيرة son frère أخوه شارك a participé à un voyage. هنا نفهموها ثاني من اللي موراها. voyage كي داير pour améliorer son anglais باش يحسن من اللغة الإنجليزية. إذا شنو يصلح؟ linguistique un voyage linguistique سفر لغوي. راه عندنا وسط في دوك الكلمات un voyage linguistique pour améliorer son anglais باش يحسن من اللغة ديالو. السؤال التاسع construit deux phrases en utilisant des mots du champ lexical du mot voyage. غتكون لنا جوج جمل اللي فيهم هاد المعجم ديال السفر. شنو مثلا شنو غدير؟ j'ai voyagé à Rabat. علاش درنا غابا ماجيسكول؟ لأن درنا ماجيسكول لأنها سي ان نون بروبر. à Rabat la semaine dernière pour visiter ناتشو حسان مثلا، صومعة حسان. ديروا جملة أخرى من اختياركم. انتهى الدرس هذه الصفحة 99 و 98.